مرحبا، أنا دكتور محمد الفاتح، وبحاول أرحب بكم في مجموعة جديدة أو في بودكاست جديد اسمه التحضيري. التحضيري بودكاست حيكون مختص بتعليم أبجديات اللغة الروسية بطريقة ديناميكية سهلة بسلاسة، بدون الخوض في دهاليز القواعد والنصوص وكده. دي بتتعلموها في الفصول المتخصصة مع مدرسين متخصصين، لكن برضو في طريقة أخرى اللي هي بالاحتكاك، هي الطريقة بتاعت التحضيري في التعامل. ولذلك بيكون هو في حياته اليومية بيحتك في بيمشي الدكان، بيمشي المخبز، بيمشي محطة القطر، بيمشي السوق، أكيد حيتعلم كلمات جديدة. فبنفس المبدأ وبنفس الطريقة وبطريقة أتوقع أنها تكون سلسة وديناميكية، تجربة جديدة، كيف نتعلم اللغة الروسية بالاحتكاك. فتابعونا كيف ننطق وكيف نتكلم، نتناول الكلمات والطريقة الصحيحة لنطق العبارات واستخدامها. فيلا بينا مع التحضير.